أنين سهران، أنا ما أتيت هنا بمحض إرادتي، كلا ولا اخترت الطريق لذاتي، وحدي هنا أقتات جمر مواجعي وأصارع الدنيا بوهم الآتي. ماذا فعلت؟ ماذا فعلت أما لقلبي فرحة كيما تضيء على الوجود حياتي، وأنا المعذب في لظى الأيام لا حلما يلوح محققا غاياتي، مذ كنت طفلا حائرا وأنا هنا نزفي جراح دائم العبرات، أخطو إلى حلمي ودربي شائك لا ضوء إلا وحشة الفلوات. الليل أرقني وكلي موجع وأنا هنالك أحتسي آهاتي، قل لي أيا وجع المسافر ها أنا روحي تغالب شهقة الأموات، عمري مهب الريح لا شيء هنا، عمري مهب الريح لا شيء هنا، ذابت أماني العمر والسنوات. أغفو أغفو على صوت الحروب وأصطلي جمر الدماء وقسوة اللحظات، حسبي من الأيام يا قلقي لما وطني إن وغربتي مأساتي، وطن تداعى للخراب ولم يزل في قبضة الزمن الرديء العاتي، أمثال بين ضياعه وفراقه أمضي بدرب تائه الخطوات، وأنام واليمن الجريح بخافقي وأنينه متوسد أناتي، هذا زمان الحرب يقتل حلمنا، هذا زمان الحرب يقتل حلمنا، إذ نحن أولو نكبة وشتات، سحقوا بلادي دمروا أجيالها وتلذذوا وتلذذوا في شقوتي ومماتي، سفكوا دمي وتقاسموه وها هم في باب قبري يبتغون رفاتي.